ألا تطغوا وأقيموا النظر والأرض وضعها فيها فاكهة والحب ذو العصف فبأي آلاء خلق وخلق فبأي رب المشرقين ورب مرج البحرين بينهما فبأي
ربكما يخرج منهما فبأي آلاء ربكما وله الجواب فبأي آلاء كل ويبقى وجه فبأي يسأله كل فبأي سنفرغ فبأي يا معشر فبأي يوسف
فيومئذ فبأي يعرف فبأي لا يطوفون فبأي ولمن خاف مقام فبأي ذوات فبأي فيه فبأي فيه فبأي متكئين وجنى
فبأي آلاء ربكما تكذبان في كأن فبأي هل فبأي ومن فبأي مدهان فبأي فيه فيه فبأي فبأي لم فبأي
متكئين على فبأي آلاء ربك